ضجه. قال لك حقا ما حقا حسبوا ليها فيه بزاف 200 الاورو، هو قال لها مسكين غير 200 درهم، راه هي راه في القلوه ما تتفهم حتى شي حاجه، هي مصنجله تتفهم شنو. وبزاف ديال المغاربة كيبقاو يتلحسوا ويتشحموا للكور، فهمتي، ويضيفوهم عندهم في الدار. واحد راه كان قال لي في المغرب، انا قال لي الكاوريه راه عندنا شي حاجة مقدسة. واش الشريف نعاد الشيطان، كيفاش شي حاجة مقدسة؟ الله يهديك اصاحبي. نقول لكم الخوت وما تبقاوش تشحموا الاجانب بزاف واكثر من القياس، راه عيقتوا كاع ولاو تيبانوا لكم ملائكة. واحد ولا يقول لك القوال عندنا شي حاجة مقدسة عندنا. يهديك الشريف نعاد الشيطان، اش من مقدسة؟ باقي ما عرفتيهمش على حقيقتهم. تجي عندهم هنايا انت تضيفهم تمايا وتقول لهم مرحبا بكم وكذا ودخلوا عندي للدار، وهما راه كي profiter وعندهم واحد البيت جايبينو معاهم وجايين في Ryanair، كيشوفوك نتايا بحال فرصة عرضتي عليهم، ما كيقولوش لك لا، صافي باش يقتصدوا يكملوا ال trip ديالهم لبلاصه اخرى. هذا ما كان اش كيسحاب صافي، كيبقاو طالقين عليك حتى كيعجبك الحال، تبدا تفتخر قدام الناس انا راه غادي مع الكور وبزعطه، حنا راه عايشين معاهم زبينا يوم طلعوا لنا فكرنا. يا صاحبي مبقاوش تشحموا، الله يهديكم، الله يهديكم الخوت، فهمتي. انا راه هنا مغاربة، كاينين مغاربة خايبين كنبعد منهم، كاينين مغاربة مزيانين راه كنبقى معاهم. ايوا الخوت هادشي بغيت نقول لكم، تهلاو في بعضياتكم، فهمتي، ما تبقاوش تلحسوا للكور. وتحياتي للرجال فين ما كانوا، والله يقتلنا مع الرجال ماشي مع قشر الرجال.